بسم الله والحمد لله. بسم الله اللهم أعني على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. بسم الله اللهم أرحني رائحة الجنة ولا ترحني رائحة النار. بسم الله اللهم بيض وجهي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. بسم الله اللهم أعطني كتابي بيميني وحاسبني حسابا يسيرا. بسم الله اللهم لا تعطني كتابي بشمالي ولا من وراء ظهري. بسم الله اللهم أظلني تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظل عرشك. بسم الله اللهم اجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. بسم الله اللهم أعتق رقبتي من النار. بسم الله اللهم ثبت قدمي على الصراط يوم تزل الأقدام. بسم الله اللهم اجعل ذنبي مغفورا وسعيي مشكورا وتجارتي لن تبور. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.